الوداد كل شيء جديد، اللعابه جداد، المدرب جديد، المكتب جديد، اللي قديم الجمهور والمايو. Tu ne peux pas ما بين عشية وضحاها، il faut du temps. Le temps واش غادي يقبلوه الوداديين حاجة اخرى، mais غتجيب 90 ولا 95% ديال اللعابه اللي غادي يلعبوا هاد السنة في l'équipe première، اللي غادي يلعبوا غتجيبهم وغادي يدخلوا وغادي يقول لك غادي يلعبوا بالهوية ديال الوداد. donc الهوية ديال الوداد سهلة اللي جاي يديرها، واخا تجيب واحد من هنا droite à gauche. كانوا اللعابه كاين اللي ما تعرفوش حتى بعضياتهم، كاين اللي تقول لي جديدة فين جات ما عرفهاش. donc c'est très difficile، ولكن خص الصبر. même le staff تا هو جديد، il découvre un championnat، donc il faut du temps. pour le moment هاد les derniers matchs بدات تتبان شي بوادر ديال تحسن، mais il y a un problème d'efficacité. les occasions تيكريوهم ولكن ما كيسجلوش، mais il y a un déficit aussi défensif. تتبرك تتعيا و y a toujours un cadeau ولا deux اللي كيتعطى. donc الا كنتي les occasions ما كتسجلهمش وتعطي les cadeaux، اش من نتيجة كتسنى؟ donc c'est خاص تصبر. il commence à s'adapter مكوينه. Je pense que l'entraîneur commence à s'adapter. Il commence à s'adapter quoi. اللغة شوية معذبة معذبه، أو c'est sûr. راه بالعربية كنهضروا حنا بالعربية مع اللعابه ديالنا، تيدير لك براسو كره ما فاهمش. ملي تقول ليه واش ما قلتش يفسر لك، تقول لك واخا وصافي، هو عساك بلغه اخرى.